ويا راحت ايامي القبل حلوات حلوات، شلون العزيم يزب مقبره يبات يا ابن الله. شلون العزيز، شلون الاخو، شلون الابو بالمقبره يبات. خويا علمات شو جنك توازيت توازيت، ردتك يا خويا تحفظ البيت. استأذن ولاة زينب اقرأ ابيات ان شاء الله ما اطيل عليكم دقيقتين ثلاثة، مواساة الى حيدر واخوته كذلك ابناء عمومتهم، الى كل الجالسين، الى كل من لهم صلة وعلاقة بالمرحوم ابو حيدر. والله وهذا سابع يوم على فراق ابوكم، راح تكف الوادم عليكم كلها مال ربيه يشهد الله، والله يساعد قلوبكم، راح العالم تكف رجليها منكم، وبعد تبدي الوحشة عليكم، وتتذكرون هناك كان الحج يسولف وياكم قاعد وياكم، ان شاء الله رد برد قلوبكم، الله يحفظكم ان شاء الله. اي بويا ويا فكينا كنتوري من الخوايا يا فكينا كنتور الخواجي، بس يا حونين ومحاكي على ابو حيدر العزيز حمر البواكي يا ابوي. اي والله شي يقول لكم هو ابوكم. اي سابع يوم بويا اشتاقيت ليكم، اخ بعد يا اهلي قل لي شبيك شبيك شبيك، ما بيك ما بيك، بعد يا بعد يا شبيك ما بيك ما بيك، عينك بكت يا هو يا هل مبكيك يا ابو. اي يا دا تروحون القبر. اي والله اي ابويا الرمل خرب حالاتك حالاتك حالاتك، وهنا بالقبر جابيتك جابيتك شبيه شبيه، نايم بالقبر جابيتك جابيتك شبيه. شاوينهم شاوينهم يا دارهن، الله أكبر، شاوينهم يا دارهن، بعد ما ظن بعد ما ظن أنا بعد ما ظن يرد بي زماني زماني، بعد ما ظن يرد بي زماني، والبي محنة يتلقى اواني. الله يساعد قلوبكم لفراق والدكم. انت شايف اذا يرجع الولد تعبان من شغله من عمله يتلقى ابوك، ابوه يقول له ابوي الله يساعدك، ما يبقى تعب لا والله. اي بعيد بعيد بعد. حميد ما ضين ما ضين ما ضن يريد بيا زماني زماني زماني. انا والبي محنة والبي محنة يتلقان ابويا، انا والبي محنة البي محنة يتلقاني يتلقاني. ايش يعود ايش يعود ايش يعود انا شيعود لما تخوان ابويا يا ابويا. نتأسى بمصائب زينب. استأذن من ولاة زينب اقرأ ابيات مواساة الى حيدر واخوته. هذا يوم السابع لفراق والدهم. رسول الله يقول: الاب الوالد في بيته كالنبي في قومه. الله يساعد قلوبكم لفراق الاب. والله اي ويني الشالة والتابوت التابوت. كأنما أبو حيدر يسأل ويا ولده من راحوا مغربين بيه للمقبرة، ايش يقول له؟ وين وين الشالة والتابوت، وين الشالة والتابوت يا ولدي، وين بلحد خلوني خلوني، وين الشالة والتابوت، وين بلحد خلوني، بي كم ما يضيع رباي انا وعلي ما يضيع رباي من يوم دفنتوني يا ابويا. بيكم ما يضيع رباي من يوم دفنتوني دفنتموني. شوف شلون يسالف ويا ولده. الله اكبر. من هليت علي تراب تراب، من هليت علي تراب، الكم شابح عيوني الكم تنظر عيوني، وصيحا ابويا وحش اليوم وحش اليوم اليوم، وصيحا وصيحا ابويا وحش اليوم، فدوى وياكم اخذوني، ظلم المقبرة وظليت. الله ظلمي المقبرة وظليت، راحوا ما يسمعوني، راحوا ما يسمعوني، حيدر ابويا وعاين ولد مكسورين، وعاين ولد مكسورين، ما راداو انا وعلي ما راداو يعوفوني. شو تذكروا؟ ذكرى وهزتي الكاروك الكاروك، ذكرى وهزتي الكروك، ونومتهم علمتوني علمتوني. آخ آخ يا مايلة خايبة يا مايلة يا مايلة الدنيا ويا يا ابويا يا ابويا. ذكرى وهزتي ذكروك ونومتهم علمتوني طشينا وبعد هيهات، طشينا وبعد هيهات يا ابويا تلاقوني.